السلام عليكم متابعين الكرام. لن تصدق ماذا وجد اليهود تحت المسجد الأقصى في فلسطين. وجدوا معجزة كبيرة جدا تشهد أن الإسلام حق. ولكن قبل مشاهدة الفيديو أدعمونا بإعجاب لاستمرار هذه النوعية من الفيديوهات. لماذا تريد اليهود المسجد الأقصى؟ اليهود تريد المسجد الأقصى بسبب هيكل سليمان. ما قصة هذا الهيكل؟ قامت اليهود بالحفر أسفل المسجد الأقصى، ولن تصدق ماذا وجدوا. والهيكل في اللغة العبرية يعني بيت الإله، وحسب اليهودية فإن داود عليه السلام هو الذي أسس لبناء الهيكل، ولكنه مات قبل أن يكمل بناءه، وأن ابنه سليمان عليه السلام هو الذي قام ببناء الهيكل فوق جبل مورية المعروف باسم هضبة الحرام، وهو المكان الذي يوجد فوقه المسجد الأقصى ومسجد قبة الصخرة. وللهيكل منزلة خاصة في قلوب وعقول اليهود، فإنهم يزعمون أنه أهم مكان للعبادة، وأن سليمان بناه لهم ولديانتهم. ثانياً، بعد وفاة سليمان عليه السلام اختلف أبناؤه، فانقسمت مملكته إلى مملكتين. على كل مملكة أحد أبناء سليمان، الأولى في الشمال وتسمى مملكة إسرائيل وعاصمتها نابلس، والثانية في الجنوب، وقد دمرت المملكتين في عام 721 ميلاديا. ولذلك إلى اليوم يسعى اليهود إلى استعادة مملكتهم وإعادة بناء هيكل سليمان. ولكن هذا الكلام غير صحيح بالتأكيد. ليس هناك كتاب تاريخي أو مصدر موثوق به يثبت لنا بناء سليمان عليه السلام للهيكل، ولا يثبت لنا تاريخ الهيكل، وأن هذا الهيكل ما هو إلا خرافة لا وجود لها في حقيقة الأمر. واليهود يعتقدون أن القدس هو الدليل، وهو المكان الموجود به الهيكل، وهم يبحثون عن هيكل سليمان في كل مكان في فلسطين، وهم معتقدون أنه أسفل المسجد الأقصى. النزاع حول مسألة وجود هيكل سليمان. يزعم اليهود بأن الهيكل كان موجودا ويصرون على ذلك، إلا أنهم اختلفوا في مكان الهيكل وحجمه وتصميمه، ولهم في ذلك عدة آراء. وهي: الرأي الأول، يرى أصحاب هذا الرأي أن الهيكل مكانه خارج ساحة المسجد الأقصى. الرأي الثاني، يرى أصحاب هذا الرأي أن مكان الهيكل تحت قبة الصخرة. الرأي الثالث، يرى أصحاب هذا الرأي أن مكان الهيكل تحت المسجد الأقصى. ولذلك أطلق الفلسطينيون جرس إنذار تجاه حفريات إسرائيلية قالوا أنها تجري تحت أساسات المسجد الأقصى وتهدد بناءه. قال المفتي العام للقدس والديار الفلسطينية خطيب المسجد الأقصى المبارك الشيخ محمد حسين أن الحفريات الإسرائيلية جنوب غربي المسجد الأقصى في القدس المحتلة زادت في الفترة الأخيرة لتشمل أماكن متعددة في آن واحد، وهي تأتي ضمن مساعي اليهود في سقوط المسجد حتى يعثرون على هيكل سليمان. وحذر الشيخ حسين في بيان له من استغلال الاحتلال لإجراءات الإغلاق التي فرضت بحجة وباء كورونا لتنفيذ مزيد من الحفريات، حيث تقوم آلية الاحتلال الإسرائيلي بأعمال حفر في ساحة البراق وقرب باب المغاربة، مما سيؤدي إلى إضعاف أساسيات المسجد الأقصى المبارك وهدمه. ويدور الحديث عن حفريات مستمرة منذ أعوام، لكنها أصبحت مصدر قلق شديد في الفترة الأخيرة بسبب تكثيفها، لأنها تركت تشققات في مناطق في الأقصى مثل مصلى الرحمة والأحد. رصدت دائرة الأوقاف الإسلامية اهتزازات مقلقة قرب ساحة البراق في المسجد، وأوضحت دائرة الأوقاف الإسلامية في بيان أن جرافة وحفارا كبيرا وآلات ضخمة
قامت بأعمال حفر مستمرة عند بداية الجسر الخشبي في ساحة البراق الشريف. ولأول مرة منذ احتلال القدس عام 1967 تشهد الجهة الشرقية للأقصى حفريات إسرائيلية، فغالبية الحفريات تنفذ بالجهتين الجنوبية والغربية، إذ يوجد 26 حفرية كبيرة تصل إلى الأقصى، وهذا ما سيكون له آثارا تدميرية للقدس في المنطقة. وأكد سلطات الاحتلال تعمل على تزوير التاريخ في تلك المنطقة لإثبات الحضارات والتاريخ اليهودي، وما يدلل على ذلك وجود بعض اليافطات المعلقة كتب عليها هذه المنطقة من حقبة الهيكل، وذلك للدلالة على أحقية اليهود فيها، حيث أن إسرائيل تعلن عن الكثير من المشاريع اليهودية بالقدس لتنفيذها فوق الأرض، في حين أن المشاريع التي تنفذ تحت الأرض تبقى سرية في الكتمان، وهي البحث عن هيكل سليمان، ما ينذر بخطورة الواقع في المدينة، وتحديدا على المسجد الأقصى، فإن الحفريات الجديدة التي قد تكون الأضخم تعتبر جزءا من مخطط إسرائيلي لإقامة ما يسمى مدينة أورشليم، وتغيير الواقع التاريخي في الأقصى، وللوصول إلى باب الرحمة الذي يخطط له الاحتلال. وقال وأوضح أن الاحتلال بات يبحث عن أي منفذ لإحاطة المسجد الأقصى بالكامل بتاريخ عبري مزور، وطمس معالمه للوصول إلى داخل المسجد، تمهيدا لإقامة مكان ديني وطقوس تلمودية بداخله. ومنذ فترة طويلة تسعى سلطات الاحتلال للسيطرة على المنطقة الشرقية من المسجد الأقصى، وتحديدا باب الرحمة، وتمنع ترميمها وتبليط ساحاتها، وتحاول اليوم عبر الحفريات الوصول إليها وتهويدها. هذه باختصار قصة كما يؤمن بها اليهود. رابعا، هناك أدلة عديدة كلها تدل على بطلان نسبة الهيكل لسليمان عليه السلام، وأن بناء سليمان للهيكل هو مجرد أكذوبة من أكاذيب اليهود. والأدلة على ذلك كثيرة. من هذه الأدلة: أولا، أنه لا يوجد مصدر موثوق به يثبت بناء سليمان عليه السلام لهذا الهيكل، فالقرآن الكريم قص علينا قصة داود وسليمان عليهما السلام في عدة مواضع، وذكر قصة سليمان مع بلقيس والهدهد والنملة ومع الجن، وبعض هذه الأحداث تبدو أقل أهمية من الهيكل، فلماذا لم يتكلم القرآن الكريم عن الهيكل إذ كان بهذه القدسية والجلالة التي يذكرها اليهود؟ ثانيا، إنه لا وجود لهذا الهيكل إلا في كتب اليهود، وهي كتب لا يوثق بما فيها، حتى الكتاب المقدس نفسه. قد اعترف كثير من علماء اليهود والنصارى والمؤرخين أنه امتدت إليه أيدي التحريف والتلاعب والزيادة والنقصان، مما يعني أنه لم يعد مصدرا تاريخيا موثوقا به، ولا يوجد له إسناد متصل إلى موسى عليه السلام ولا إلى الأنبياء الذين جاءوا بعده. لذلك فإن هذا الكتاب ليس موثوقا بما فيه، وأن هذا الهيكل هو خرافة، وأن المسجد الأقصى هو للمسلمين، وللهيكل منزلة خاصة في قلوب وعقول اليهود، فإنهم يزعمون أنه أهم مكان للعبادة، وأن سليمان بنى لهم ولديانتهم. إن أعجبكم الفيديو اشتركوا في القناة دعما لنا. لا تنسى مشاركة الفيديو حتى يستفيد كل مسلم مع قناة اعرف دينك.